صباح النور البنات، نهاركم زين وطيب إن شاء الله. اليوم جبت لكم وصفتين. نروحوا نسافروا مع بعضنا. On va découvrir هاد les deux bonnes recettes. واحدة من لبنان الشقيق اللي هي تابولي أورينتال. أنا personnellement j'adore cette recette. la salade يعني toute fraîche هايلة. ونزيدو نزورو تونس الشقيقة ونوجدوا طاجين جبن التونسي. ونشكر صديقاتي اللي عطاوني هذه الوصفة. ça fait des années وانا نستعملها. Vraiment, moi quand je voyage, j'aime beaucoup découvrir de nouvelles recettes et surtout goûter. Et quand je rentre chez moi, donc je respecte les fondamentaux de la recette. je la prépare chez moi ونقدمها بطريقتي الخاصة. donc نخليكم تشوفوا معايا. نجوزو نوجدو أول وصفة اللي هو le taboulé oriental, vraiment très frais et surtout très facile à préparer. هاد السلطة قلت لكم بزاف يحضروها في لبنان وفي سوريا. هنا عندنا المطاعم في فرنسا كي ناكلو عندهم. Moi personnellement je demande toujours le taboulé en entrée. Vraiment يحضروه بطريقة روعة. هما يزيدوا فيه الحمص ويزيدوا فيه les raisins secs. Après c'est selon les goûts. C'est surtout la menthe et le jus de citron. Vraiment, avec la fraîcheur تاع la menthe et le jus de citron هي اللي تزيد البنة في هاد السلطة. هنا دونك نقطع الفلفل، الطماطم، عندي بصلة، إنجوز داي، ونكملوا الوصفة مع بعضنا. هنا كيما تشوفوا دونك قطعت الفلفل، زدت عليه هذيك لا تومات سوريز جي ديكوبي اون بتيت رونديل، قطعت عليه تاني البصله اي جي راجوتي لاي، زدت عليها الثوم. ولا هنا نجي لا سمول تاعي موين، دونك نضيف ليها الجو سيترون ونبقى نحرك ونزيد عليها شويه زيت. تقدروا ديروا ويل دوليف، انا ما غاستي بلو دونك درت ويل دو تابل نورمال. فوالا ونستنى جوسكاك لا سمول تاعي غونفل، ومن بعد نكملوا الوصفه مع بعضنا. كاين اللي يفورها وكاين اللي يستعملها ديريكتومون. شفتوا معايا دونك تابولي اورينتال، قلت لكم فريمون une recette هايله و ميم طون فريمون elle est très très facile à préparer. دونك فوالا لهنا اون فوا لا سمول تاعي شاحت، دونك نضيف لها هذيك الخضار المقطعه. وقلت لكم تحبوا تزيدوا لي ريزان سيك، تحبوا تزيدوا اون اوتر فيناغريت ابار لو سيترون، وهي سي فري تحب السيترون وتحب لا مونت، دونك هذيك هي اللي تعطينا لا فريشور تاع السلطه. فوالا دونك نخلط كامل المكونات والسلطه تاعي واجده، غير نقدمها في هذوك الكؤوس اي فوالا سي فري. نجوزو دركا نشوفو الوصفة الثانية واللي هو طاجين جبن التونسي. جوست البنات طاجين جبن التونسي يحب بزاف الكركم، الجبن والبيض. لهنا البطاطا قطعتها، غسلتها، حطيتها في الماء مع شويه ملح وشويه سيترون باش ما تكحالش لو طون لي جو بريزونط لي انغريديون. عندي تاني زوج وريقات رند، هذا يبقى اختياري سورتو على البنه. وعندي توابل، من بعد نحط لكم لي انغريديون اون بار دانفورماسيون. عندي فروماج تشيب فاش كيري اي دو لا كريم فريش et la viande hachée à la place تقدروا ديروا بلون بولي. اول حاجه تبداو بها دونك تقليو البطاطا. الزيت تاعنا لازم تكون فريمون سخونه. البطاطا تقطعوها كيما ديروا لي فريت عادي، جوست فو ديكوبي دي بتي دي، ومن بعد نكملوا الوصفه مع بعضنا.
اون فوا دونك كملنا مع البطاطا، تخليوها تقطر في هذاك لو بابيي، هذاك لو بابيي سوبران بزاف يشرب الزيت، دونك من بعد تنشف لنا سوبر بيان. نجيو لهنا باش نوجدوا اللحم المرحي تاعنا. دونك نحطوا انا المقله تاعي ما زدتش ليها الزيت، دونك كي نحيت لي فريت نحيت هذيك الزيت كامل، بقات غير شويه برك. تحبوا تضيفوا ويل دوليف تاني تجي تاني بزاف بنينه. دونك نخليوها تتقلى مع هذوك التوابل، مع الثوم وكامل. تحبوا تزيدوا تاني بصله، ورق الرند نخليهم جوست يطلقوا لي البنه ومن بعد نحيهم. اون فوا تتقلى ما تخليوهاش شايحه، ضيفوا نص كاس ماء وخليوها تتقلى في عقلها. دركا اون فوا وجدت لا فارس تاعي، لي فريت تاعي واجدين اي تو دون ان بول. دونك نجي نخلط كامل هذوك المكونات. انا راح جو في لي بريزونطي في هاد لي ميني كوكوت تاني، ولا تقدروا ديروا في ان مول يعني يكون كبير، تقطعوهم دي كاري ولا دي لوزانج، تقدموهم مع سلطه. يعني هذا يبقى اختياري، ونخليكم تكملوا الوصفه فريمون سهله وتشهي. هنا كيما تشوفوا دونك نخلطوا كامل المكونات. لهنا يبقى اختياري، سي تحبوا تزيدوا الكريمه الطازجه واللي هي على كريم فريش، سي جوست بور alléger le mélange. Donc voilà, ça reste facultatif, c'est pas une obligation. Après, je mélange tous les ingrédients et je vais verser dans les mini cocottes. Donc même version cocotte aussi, ça fait joli, donc ça change un peu. Et après تقدروا même كما قلت لكم قبيل ديروا dans un moule normal وتقصوهم مربعات ولا مثلثات، تقدموهم مع سلطة يعني تجي هايلة. فوالا البنات، هذه الوصفة كنت بزاف نوجدها في رمضان، ولادي بزاف تعجبهم. ديجا في صفحتي فيسبوك je l'ai partagé plusieurs fois في انستغرام aussi. هذه الوصفة عطاوها لي صديقاتي التونسيات، نشكرهم. هذه صافي دوبي دي زاني وانا نستعمل هذه الوصفة. صديقتي سونيا من تونس وصديقتي سماح من تونس من سوسة، دونك نحييهم، على بالي يشوفوا لا فيديو تاعي يعجبهم الحال. فوالا، ونخليكم تكملوا البنات الوصفة. كملت لا فيديو لنهار اليوم. ان شاء الله الوصفات اللي قدمت لكم ان شاء الله يعجبوكم، ان شاء الله الفكره تاع التقديم تكون تاني نالت اعجابكم. لا عجبوكم هاد الوصفات اللي حضرت معاكم، خليوا لي تعليقات، اعطوني رايكم. مم لما عجبوكمش تاني خليوا لي اراء، خليوا لي تعليقات. تعليقاتكم دايما على الراس والعين. هذا يبقى يعني كيما نقولوا حنا هذه لا كوزين اذواق وفن، وكل واحد وذوقه وكل واحد وطريقته. دونك نحترم جميع التعليق ونحترم جميع الاراء اللي تخليوا لي. لا فيديو تاعنا كملت، نخليكم في امان الله ونقول لكم ا تري بيانتو.